يما هاكي هاكي، شوفي واش شريت لك، هاكي. اوه وليدي وليدي، يعطيك الصحة يا وليدي. عندك برك تكون جبتهم الكاش وحده ما حبيتش تديهم وجبتهم لي انا réserve. بلا مزيتي يا يما، بلا مزيتي. ربي يخليك ليا يا وليدي ويطول في عمرك. بصح واش يا يما، لو كان ما جبتليش هذا وشريت لي كوكوطه رمضان وليدي ولا كاش service، الله الله يا لو كان مغارف. يما انت ديما تخمين في الدار، هذه المرة قلت نجيب لك حاجة ليك نجيبوها لك ليك. معليش يا وليدي، انا شكون اللي راح يشوفني؟ خير راني غير في الدار والمشاكل تاع الدار والخدمة تاع الدار. اللهم في رمضان نقابلوا هذيك الطابله. الله الله، معليش يا يما نفرحك وما تباني قدام الناس. معليش يا وليدي، كي تفكرتني الدنيا وما فيها. عاد ما شريتهم عند الحانوت اللي موالفه تديني اللي هي ما تشري عنده انتي. عند الحانوت اللي موالفين نروحوا لي. صحيت، غدوه الصباح نبكر عنده نرجعهم له، نقول له وليدي غلط، ونروح لمول الحانوت تاع المواعن. جاب واحد المواعن هذا العام. كيف هاي ما انا شريت cadeau ليك باش نفرحك راح تبدليهم؟ لا لا، ذاك واش خاص، غير انت اللي وري لي واش ندير. ذاك ما عنده ما دخلك يا اخي، انت جبتهم لي، انا حبيت تجيب لي cadeau وتفرحني، انا ما يفرحني غير الحوايج تاع الدار. ها وليدي ها.